أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصنتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصنتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله وأتموا الحج والعمرة لله
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن تلك عشرة كاملة تلك عشرة كاملة فمن تلك عشرة كاملة تلك عشرة كاملة فمن يكن
الحج أشهر فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. الحج
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم أو أشد ذكرا فإذا بارك الله في عمرك يا شيخ ما شاء الله أحسنت وأجملت فمن الناس من يقول ربنا
ولا
واتقوا الله انت